ابني عشان اعرف اتكلم معاه. مش هتعمل حاجة؟ لا خلاص. بجد؟ خلاص مش هعمل حاجه. هي اللي سابتني. نفسي انساها. انت اسمك ايه؟ علي. نفسي انساها يا عم علي. طب انت محتاج فلوس؟ يا عم انا كان معايا فلوس كتير وضيعتها عليها، كل حاجه صرفتها. صرفت كام تقريبا يعني؟ فوق 70,000 جنيه علي. طب انا ممكن اقول لك على حاجه، اديك 5000 جنيه واولع في البتاع ده. يا قلت عم ايه؟ ولع فيه من غير اي حاجه، مش عايز حاجه. هات الولاعه كده بسرعه. تعال معانا تعال معانا تعال معايا، هدي لك 5000 جنيه واحرق البتاع ده دلوقتي. يا عم خده واحرقه وانا مش عايز فلوس. طب امسك كده، خلي دول في ايدك بس عشان احرقه. ده كده الصح. ماشي يا عم، وده برضو كده الصح. اتفضل فلوسك. يعني ايه يعني؟ امسك بس مش كده. انت بتقول ضيعت كل فلوسك عليها؟ امسك بس كده. ما انا اللي غلطان ومغفل، لازم اتقرص عشان افوق بعد كده. لا ما هو علشان انت هتمشي صح بعد كده، اعتبر دول بدايه خير انت هتمشي فيه، وانت مسامحني على اللي انا عملته ده. يا عم انت اللي مسامحني، ما تزعلش لا مني. يا عم مفيش حاجه. لا يا عم والله بص لا مفيش حاجه، وانا مش هبين وشك في الفيديو اللي احنا بنعرضه ده. انت من هنا اصلا؟ انا من قدام شويه. ماشي. مع السلامه. حسبي الله ونعم الوكيل في كل اللي بيأذي الناس. طبعا ده شاب طايش مش عارف هو بيعمل ايه، كان ممكن يعمل كبيره من الكبائر النهارده واحنا انقذناه منها. يا ريت تسيبوا لنا رايكم في التعليقات.